سوف نتمم رؤيتنا فيما يتعلق بالإصلاح في النظام الدستوري وفي النظام الانتخابي، وسنعطي لأبناء شعبنا رؤية اتحاد، وهو سيكون الحكم بين كل الرؤى المختلفة اليوم. احنا ما نشبش ننافس الناس لا في انتخابات رئاسية ولا انتخابات تشريعية، ولكن من حقنا في هذا الوطن ومن حقنا أصحاب باي، لأن المنظمة تبنات الدم الشهداء، المنظمة سلبت من أجلها ناس وتنفات ناس وسجنت ناس. خليني أقول اليوم قسما وأني أمام الإدارات النقابية في جهة صفاقس باسمي واسم قيادة الاتحاد لن ندخر أي جهد الاستبسال والمثابرة من أجل تحقيق مطالب الطبقة الشغيلة والطبقة العاملة. كلفنا ذلك ما كلفنا مهما كانت الظروف. وقسما مرة أخرى إذا تلاعبت بهذا الوطن في الخيارات من حريات عامة وفردية، من حرية تنظم، من حرية التعبير، من حرية الإعلام، من حرية الحق النقابي، من حق الإضراب، من الحقوق الاقتصادية والاجتماعية، سنكون هنا الاتحاد العام التونسي للشغل لسنا بمنظمة حرفية تاع الزيادة فقط، ولكن تركنا لكم المجال ونحكم على الأفعال ونحكم على المضامين. وقت تو نقول لكم رانا معاكم في الخيار هذايا أو رانا ضدكم في الخيار هذايا، وهذا وسنتصدى له. الهيئة الإدارية ألا فاليدي معناها توجهات الاتحاد في الوثيقة، معناها الكونتر بروبوزيسيون اللي بعثتها الحكومة. احنا قلنا باش ندد باش نمشي لصندوق النقد الدولي، احنا من زايد ولا حد، احنا واقعيين، ولكن حول الخيارات يتفضلوا اذا الحكومة عندها قدرة باش تحط على الطاولة. يا سيدي انا نمشي معاكم اكثر من هذا، طلبتها في حكومات سابقة. علاش الحوار هذايا ما يكونش تما نحكوا على الديمقراطية؟ يا سيدي تلافز تجيب ثم عرك ومعروك في بلايص ما تفيدش الناس، تجيبونا سيدي ب 12 ساعة مدة 20 يوم ولا 15 يوم، خلي الشعب يشوف شكون الصحيح وشكون الغلط، خلي يصير ديبا في المفاوضات مع لا الحكومة اللي عندها صار ما يلزم تصارح شعبها، واحنا كيف ما عندناش اصرار يجوا نتفاوضوا قدام الرأي العام. السيدي حلوها مفاوضات واضحة قدام الرأي العام، خليه يحكم لنا ولا علينا.